جايز لكم اليوم تعرفون منو قناة هاي؟ قناة صاحبتي. المهم هي خجولة من تحكي، فراح أراويكم أشياء، وسويت هواي فلوقات طبعا بحديقة الحيوانات، وأتمنى تعجبكم. راح أنشرها ورا هذا الفيديو طبعا بقناتي بصندوق الوصف يعني لا ما أريد. شكرا. دقيقة. هلا، أنا صديقة فاطمة، وأكون يعني نفس الشيء بنت خالتي. أي، وهي أكبر مني بسنة، وأنا جبرتها على الحكي طبعا، سويت فاصل. المهم اليوم راح نلعب تحدي نشوف أشياء مضحكة. طبعا فيديو بقناتي راح نسوي هذا التحدي، وراح أنشر فلوقات الحيوانات وبس. لا تنسوا لايك سبسكرايب لقناة صديقتي اللي هذه، اضغطوا على زر الأحمر الاشتراك مع اللايك، وقولوا رأيكم. مع السلامة.